السلام عليكم خويا، بغيت نقول لك راه l'application صافي تانستالا. تبارك الله تبارك الله عليكم اخويا، اللهم بارك. l'application غير من l'interface ديالو يعني باينة خدمة متقونه. الحاجة اللي كتعجبني بزاف في هاد l'application هو الخدمة اللي كتخدم، خصوصا في الفاكتورات، يعني عوض تبقى يجي كل client تبقى تصاوب les factures ديالها بوحدها، يعني كتبقى الخدمة دابا متقونه، ساهل البلاصة تقادي داكشي كاملو. وحتى المسالة ديال la caisse كيضبطوا ليا من بعد ما كنلقى المشاكل في la caisse، هنا كتبقى عارفه شنو داخل وشنو خارج. والحاجة الزوينة عاوتاني اللي عجبتني بزاف فيه هو مسألة ديال les utilisateurs اللي كتزيدهم، بمعنى ملي كنبقى انا ما تنكونش في المحل، يعني واخا كنخلي الناس اللي خدامين معايا كيبقى لهم l'interface ديالهم بوحدهم اللي كيخليهم يتحكموا في المبيعات بوحدهم. يعني اقل حاجة اللي يمكن تقال على هذا البرنامج، اللهم بارك، راه ما شاء الله تبارك الله عليكم، الله يعطيكم الصحة.